قررت أقلص العدد من 10 قادة إلى 5 قادة حتى توصل الفكرة بشكل أوضح وحتى لا يطول المقطع أكثر من اللازم. إذا تحبوا هذا النوع من المقاطع لا تبخلوا علي بالإعجاب. بدون كثرة كلام نبدي المقطع. سلام لأهل السلام. حبيت أنوه قبل لا نتطرق إلى موضوع القادة، قد أختلف مع الكثير في الثنائيات أو حتى في تصنيف المراكز لهذول القادة. بما أني مختص في القادة الميدانيين فإن شاء الله راح يكون هذا المقطع في ملعبي، بحيث اني راح اصنف كل ثنائي على عدة عوامل، منها السرعة، القدرة على الصمود، الضرر العالي. فنقول بسم الله ونتوكل على الله. ثنائي رقم 5، تراجان مع آثافيلد. صدقوني يا جماعة، بوجود تراجان في صفوف قادتكم تغيير 180 درجة في القوة. أذكر كنت أنافس شخص في المملكة، كنت أتنافس معاه في حدث غروب شمس الوادي اللي هو هذا، بحيث كان هو يغلبني وينزلني وأنا في اليوم الثاني أنزله، وعلى هذه الحالة لكن توم وجيري. لكن بمجرد ما نزل تراجان في عجلة الحظ، هذا الشخص على طول مكسه، ومن مكسه سبحان الله اني ما قدرت افوز عليه. اذكر الله صلى على النبي. ومن مكسه الى هذا اليوم حسيت ان جنوده اقوى من جنودي بمراحل، حتى اني ما قدرت افوز عليه. وبعد فترة شفته المصنف العاشر في حدث الوادي المفقود. يعني ببساطة تراجان يعطي باف، وبالمقابل آثافيلد تعطي دي باف. الشيء الثاني اللي يخلي هذا الكومبو أو الثنائي إن صح التعبير خرافي مع بعض، إن اثنينهم تزيد أضرارهم إذا كانوا بقيادة جنود مختلطة، يعني مثلا فرسان، رماة، مشاة، كلهم مع بعض. نجي إلى التقييم اللي ذكرته في بداية المقطع، العوامل الثلاثة. أول عامل السرعة. هالثنائي جدا سيء من ناحية السرعة، بحيث ما في ولا مهارة تحتوي على السرعة. الشيء الثاني القدرة على الصمود. يمتاز هالثنائي بالصمود. ليش؟ لأن تراجان يعطي 20% دفاع، 20% صحة، وهذا الشيء خرافي. بالإضافة إلى آثافيلد إنها تعطي تقليل الأضرار، هجوم، دفاع، وصحة، مما يجعل هذا الثنائي صمود يا حبيبي. العامل الثالث هو الضرر العالي. راح يسببون ضرر لا بأس به، ولكن بالنسبة لجنودكم البقية الضرر راح يكون خرافي. صدقوني ما عليكم من الضرر اللي سببه تراجان وآثافيلد. طالعوا تقارير جنودكم الثانية مع تراجان وآثافيلد وبدونهم وراح تشوفون الفرق. نجي إلى الثنائي رقم 4، نبوخذ نصر مع وايس جي. نعم عزيزي المشاهد، هذا الثنائي صدق أو لا تصدق ثنائي خطير بشكل مو طبيعي، بحيث إن لو يكون في الميدان راح تشوف الكل يستهدف هالثنائي من قوة الضرر الكبير اللي يسببوه على شكل دائري. يكفي يا عزيزي المشاهد إن لما نروح غروب شمس الوادي الغالبية راح تلاحظ عندهم هذا الثنائي. نروح بدون كثرة كلام إلى العوامل الثلاثة. السرعة، الثنائي يمتاز بالسرعة بفضل المهارة اللي عند نبوخذ نصر، مكافأة سرعة المسير 15%. طبعا كل الفضل لله، اذكروا الله وصلوا على النبي. القدرة على التحمل أو القدرة على الصمود. هالثنائي لا يمتلك الصمود في الميدان إطلاقا ولا عامل شفاء، لأنه متخصص بشكل كبير في الضرر. سواء نبوخذ نصر أو سواء وايس جي، اثنينهم متخصصين في الضرر بحت. لكن يمتلكون اثنينهم 30 دفاع للرماة. الضرر العالي. الضرر عند هالثنائي ما يحتاج أتكلم. ربما يكون أقوى ثنائي تسببا للضرر على شكل جماعي أو على شكل دائري. نجي إلى الثنائي رقم 3،
صلاح الدين تكيدة. نعم يا سادة، صلاح الدين. وهل يخفى القمر؟ ولكن ربما البعض يتساءل ليش مو بويليام؟ ليش اخترت صلاح الدين؟ الجواب بسيط، لأني شخصيا جربت هذا الثنائي مع بعض. يا جماعة في الميدان شيء مو طبيعي، هم تانك، هم مسببين ضرر، هم كل شيء. لكن هذا ما يمنع انكم ما تستخدمون ويليام مع صلاح الدين طبعا، بل ربما يكون افضل من تكيدة حتى. لكن خطين على لكن، نحتاج تجربة متقاربة، وإن شاء الله قريبا في أقرب فرصة راح نسوي التحدي. صلاح تكيدة، صلاح ويليام. أدري تبون التحدي، لكن انتظر لما انتقل إلى المملكة الجديدة وراح نسوي هذا التحدي. نجي للعوامل الثلاثة. السرعة، هذا الثاني يحتاج دفعة يحتاج لدفعة من السرعة، لأن السرعة اللي يمتلكونها مجموعة 5% من عند صلاح الدين. لكن في ميزة جدا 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 مميزة عند تكيدة، واللي تخليك ما تحس بنقص السرعة، اللي هي وينها؟ اللي هي مكافأة سرعة المسير 30%. تعطي دفعة مو طبيعية للهروب من المعركة. هذه المهارة يعني هي صح 10%، لكن تحسها على طول تشتغل وياك، ما في خوف عليك يا عزيزي. النقطة الثانية، القدرة على الصمود أو التحمل. قدرة هذا الثنائي على الصمود ما عليها كلام، بحيث وبدون مبالغة ينافسون قادة المشاة في الصمود. صلاح الدين يقلل الأضرار، تكيدة أيضا يقلل الأضرار. تكيدة عنده عامل شفاء رهيب. شوفوا هذا عامل الشفاء رهيب، يعني في كل مرة تستعمل فيها عنيف كالنار المهارة الأساسية راح تتفاعل معاكم عامل الشفاء على طول، مما يجعل هالثنائي يصمد في الميدان كثيرا وطويلا. الضرر أو العامل رقم 3، الضرر العالي. هالثنائي يتكون من ضررين، من ناحية ضرر المهارة، ومن ناحية ضرر الهجوم العادي والهجوم المضاد. طبعا ضرر المهارة بفضل مهارة صلاح الدين، ضرر الهجوم العادي والهجوم المعاكس بفضل مهارات تكيدة، والفضل يعود كله لله. اذكر الله، صلوا على النبي، ونروح إلى الرقم 2. شيانغيو مع ويليام. نعم عزيزي المتابع، شيانغيو. كثير من المتابعين سألوني عن شيانغيو، وكانت إجابتي واضحة. هذا القائد خرافي من جميع النواحي، إلا من ناحية الاستهداف. يعني نقدر نقول مثل جنكيز خان. الشيء الوحيد إذا تم استهدافه مثل جنكيز خان، مثل ما قلنا، راح يقل. إذا تم استهدافه راح يقل من سرعته، وراح يكون هدف سهل للخصم. فلذلك أنا ما طورته، لكن هذا ما يمنع أني ما راح أخليه في القائمة، بل راح أخليه في رأس القائمة، لأنه الثنائي شيانغيو مع ويليام. هالثنائي مع بعض دمار شامل يا عزيزي. بالسابق كان صلاح مع ويليام، لكن الحين شيانغيو مع ويليام. في المستقبل ما ندري شنو راح يكون. إذا جينا للعوامل الثلاثة، عامل السرعة، هالثنائي صاروخ بسبب وجود عامل السرعة بمقدار 15% عند الطرفين، سواء عند ويليام وسواء عند شيانغيو، مجموع 30%. نجي إلى الصمود في الميدان. لا بأس بهالثنائي من ناحية الصمود نوعا ما، لكن يفضل انكم تخلونه ورا قادة التانك حتى ما يتم استهدافهم، لأن قليلة نسبة صمودهم في الميدان، بحيث إن ما عندهم عامل شفاء، لا ويليام عنده لا شيانغيو عنده، وما عندهم خصائص كثيرة عدا 30% اللي عند شيانغيو في المهارة الأساسية، وال20% اللي عند ويليام، واثنينهم لمدة 3 جولات. الضرر العالي. الضرر عند هالثنائي مثل ما قلت من البداية دمار شامل يا عزيزي المتابع. يعني لك أن تتخيل سرعة تفعيل المهارة عند هالاثنين، لك أن تتخيل عزيزي المتابع شيء مو طبيعي. يعني لو بتكلم يبيلي حلقة كاملة حق أفصل شلون هذا الثنائي يفعل سرعته بشكل مهول. وبس أحبائي، خلونا ننتقل إلى الثنائي رقم 1.
بدون أدنى منازع راح أختار رمسيس أحبائي. رمسيس مع نبوخذ نصر. نبوخذ نصر كان معانا في الثالثة على ما أعتقد، تصنيف الثالث صح؟ لا، كان معانا في التصنيف الرابع مع وايس جي، وراح يجي أيضا معانا في التصنيف الأول مع رمسيس. طيب اذكروا الله، صلوا على النبي. مثل ما قلت في البداية قد تختلف الآراء، ولكن بالنسبة لي أشوف هالثنائي مع بعض كومبو رهيب جدا. مو بس في الميدان، لا حتى في الحشود، كيف لا. وفي فترة من الفترات هالثنائي كان الوحيد الكفيل بإطاحة زنوبيا بأقل الأضرار في فترة من الفترات. يكفي أن أقول لك عزيزي المتابع، رمسيس، هيبة رمسيس في الميدان ما شفتها عند أي قائد ثاني استخدمته من بداية اللعبة إلى وقت تسجيلي إلى هذا المقطع. هني معلومة مهمة لازم أذكرها. ليش اخترت نبوخذ نصر معاه؟ ليش ما اخترت كروش؟ كروش أفضل من نبوخذ نصر في الميدان، أقول هذا الكلام صح، لكن كروش ما عنده الأيو إي دامج اللي هي تسبب الأضرار إلى 5 أهداف، لكن نبوخذ نصر عنده إلى 5 أهداف ضرر جماعي. يا جماعة نجي إلى العوامل الثلاثة. من ناحية السرعة، اذكروا الله، صلوا على النبي. هالثنائي عنده السرعة بفضل وجود هذه المهارة اللي يمتلكها نبوخذ نصر، والفضل لله. الثاني صمودهم في الميدان. نبوخذ متخصص أكثر في الضرر، لكن عنده الدفاع، وكذلك رمسيس يغطي النقص، لأن رمسيس عنده الكثير من تقليل الأضرار، حتى لا يسعنا في هذا المقطع أن احنا نذكرها ونفصل فيها. بالإضافة إلى وجود عامل الشفاء اللي عند رمسيس، مما يخلي الثنائي يصمد أكثر في الميدان. نجي إلى الضرر العالي، يعني يكفي وجود هجوم 40% ضرر عند رمسيس، ولحد هذه اللحظة هذه النسبة 40% تعتبر شيء خرافي. وبوجود خاصية المروحة اللي قلناها من شوي عند نبوخذ نصر، زائدا مكافأة الضرر. هاي الضرر راح تجي إلى ضرر المهارة، ضرر الهجوم العادي، ضرر الهجوم المعاكس، مما يجعل 5 أهداف نضربهم بحجر واحد. مع هذا الضرر الكلي. وبس أحبائي، أتمنى هذا المقطع نال على إعجابكم، فقد أخذ وقتا كثيرا في التحضير. شاركوني أحبتي في التعليقات شنو أفضل 5 قادة عندكم في اللعبة من وجهة نظركم. طبعا شاركوني تحت في الكومنتات، ولا تبخلوا علي بالإعجاب والاشتراك في القناة. كان معكم عسول، في أمان الله. Peace.